يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. سبحان الله. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها. يرثها عبادي ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. إلا رحمة للعالمين.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم بسم فصل لربك وانحر بسم لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد
بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ذلك الكتاب لا ريب فيه بسم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ذلك الكتاب